लाहौर फिरोजपुर रोड अलाइड स्कूल की तालबा हिफ्जा अदनान ने खूबसूरत आवाज में अल्लाह पाके 99 नाम हिफ्ज करके सुना दिया। अलाइड स्कूल की जानब से गिफ्ट और शाबाशी का अवार्ड भी हासिल किया। الغفير الخالق البارئ المصور القهار الوهاب الرزاق العلي القابض الباسط الخافي الرافع المعيذ المذل السميع والبصير الحكم الحق اللطيف الخبير العليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المرسل المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادم المقتدر المقدم المؤخر الاول الاخر الظاهر الباطن الواحد والتعالي البار التواب المنتقم الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والاكرام المغني الزاهد الزاني المغني البار الظاهر نافع النور الحي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد المخلوقات سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم على معلوم